الشعب الليبي من أكثر الشعوب العربية تخلفا خوتي، فما تغركمش قضية ليبيا وقصة السيارات ونروح ليبيا ونجيب سيارة. ليبيا خوتي ماهيش كما راكم تتخيلوها. ليبيا أول حاجة هي بلد غير آمن. الليبيين راهم ينصبوا ويحتالوا بزاف على الجزائريين. وخوتي راهي كاينه واحد الحملة كبيرة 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 ضد الاجانب. راهم الليبيين يديروا في واحد السياسة ضد التوطين، راهم يسميوها ضد التوطين وليبيا للليبيين وطرد الاجانب. يعني احنا الجنسيات العربية راهم يسميونا اجانب، وما كانش فرق خوتي بين جزائري وتونسي ومغربي وفلسطيني وسوداني، حتى الفلسطينيين وما يرحموهمش. وحنا خوتي لما روحنا من طرابلس الى اجدابيا حكمونا في البوابة تاع 5+5 في خمس. والله يا خوتي قبل الدخلة تاع سيرت، والله يا خوتي حكموا واحد الفلسطيني غير وقفوه في البرد ساعتين وهما يضربوا فيه في البوابة الامنية، ما رحموش. قالوا له يا تدفع 1000 دولار يا ترجع لطرابلس. والله يا خوتي غير يضربوا فيه بالكف بالكف. وكاين جزائري في ابو سليم لانه اجنبي ولقاوه جزائري، والله غير ضربوه خوتي واحد الضرب وداو له التليفون ودراهمو وقريب قتلوه. فننصحكم ما تروحوش لليبيا خوتي، ليبيا راهي قضية فاشلة وحكاية فارغة. سلام.